كل الناس عم تشتري ذهب بهالفترة، ولكن السؤال شو اللي لازم نعرفه لو اشترينا الذهب بفرنسا؟ ونفس الشيء لما نبيعه قديش ضرائبه؟ وشو الحالات اللي ممكن نربح فيها وشو الحالات اللي ممكن نخسر فيها حتى لو ارتفع سعر الذهب اللي معنا؟ ما كان ابدا متوقع انه صور الفيديو بهالمكان، لكن عم صوره بالمطار بعد ما التغيت طيارتي، فادعوا لنا الله ييسرها بالطيارة اللي بعدها. وبنرجع لموضوعنا الرئيسي. الحكي اللي بهالفيديو رح يتعلق بالذهب بفرنسا، لكن تقريبا كل اوروبا نفس النظام، اللي بيختلف هو النسب او بعض التسهيلات ببعض الدول مثل سويسرا والمانيا. واول سؤال بهالفيديو، هل الذهب لما نشتريه للاستثمار بفرنسا عليه ضرائب؟ لا. اللي لازم تعرفه فقط هو انه لازم تعرف اي ذهب لازم تشتري مشان ما يكون عليه ضرائب. مثلا اذا انت عم تشتري ذهب زينة من محل، فانت هون رح تدفع على هالذهب 20% ضريبة القيمة المضافة، او ما تعرف بالفرنسية TVA. لنفرض مثلا اشتريت طوق ب 1200 يورو، بتكون انت دافع منهم 200 يورو ضريبة القيمة المضافة. اما اذا رحنا لذهب الاستثمار، فهون عندنا نوعين ما عليهم اي ضريبة. الاول هن السبائك، اكيد بشرط انه تكون نسبة الذهب فيها ونقاوته 995 على 1000 على الأقل، وهذا حال معظم السبائك السويسرية مثل ما بتلاحظوا، حتى معظمها بيكون 999.9 كمان. النوع الثاني اللي ما عليه ضرائب هو العملات الذهبية اللي تم صكها واستخدامها بعد عام 1800، مثل ال20 فرنك تبع نابليون، او بعض العملات كمان الفرنكات السويسرية. هدول كلهم ما عليهم اي ضريبة اثناء الشراء. طيب بعد ما نشتري، هل في حد اقصى للذهب عندنا بالبيت؟ وشو القواعد او شو الشغلات اللي لازم نعرفها لما نشتري الذهب بكميات بفرنسا؟ ما في حد اقصى للذهب، طول ما معك مصاري فيك تشتري، بس يخلصوا ما عاد في. لكن اللي لازم تعرفه، لو كثرت هالكميات عندك، فلازم على الاقل تحتفظ باوراق شرائها واثباتات من وين كنت عم تجيب المصاري بهداك الوقت. اكيد ما راح يطلبوا منك التبرير من وين كنت تجيب كل يورو وكل سنت، لكن لو لاقوا شيء غريب فممكن يتسبب لك بمشاكل. مثلا لو انت كنت تحصل كل سنة على 20,000 يورو، تشتغل ب 20,000 يورو، وبعد 4 سنين أو 5 سنين لقوا معك كيلو ذهب، فأكيد أنت هون ما رح تقدر تثبت لهم ولا بشكل أنك كنت عايش هال5 سنين أو 6 سنين على 6000 يورو بفرنسا. يعني بكل بساطة طول ما لها أمورك نظامية ما في أي مشكلة. وهلأ سؤال تاني، بعد كم سنة خلص أنا اشتريت ذهب وهالذهب ارتفعت قيمته وبدي بيعه، شو في ضرائب يا عمر؟ وهون الحكي الأهم، لما نبيع السبائك في عنا شكلين من الضرائب. الأول هو ضريبة على كامل المبلغ اللي بنبيع فيه. مثلا بعنا ب1000 يورو، فهي الضريبة بتكون 11.5%، وهي كبيرة وتقريبا معظم الناس بتتحاشاها، لأن 11.5% على 1000 يورو مثلا أنت رح تدفع منها 115 من السعر الكامل وليس من الربح. الشكل الثاني وهذا اختياري، وهو دفع الضريبة فقط على الربح. مثلا أنت اشتريت ب 1800 يورو، او اشتريت مثلا ب 2020 لما كانت السبيكه ب 1400 يورو، واليوم انت عم تبيعها مثلا ب 2200 يورو، ربحت 800. فالضرائب بتكون على هال 800 فقط. والحلو بهالضريبه انه كل ما بقي معك الذهب مده اطول، كل ما قلت هالضريبة أكثر. يعني بعد 4 سنين بتكون 30% على الربح. فأنت مثلا ربحت 800 يورو، بتدفع منها تقريبا 250 يورو، وبيبقى لك 550 يورو ربح صافي. ومثل ما قلت لكم، كل ما بقيت السبائك معكم مدة أطول، كل ما قلت ضريبتها أكثر، وفق الجدول التالي لتصل بعد 22 سنة للضريبة صفر. يعني لما تحتفظ بهالسبائك 22 سنة ما عاد بيبقى عليها أي ضريبة. لكن وهذا كتير مهم، لتستفاد من هالشكل من الضرائب لازم تكون محتفظ بإثبات الشراء. يعني الفاتورة يكون عليها رقم السبيكة، يكون عليها تاريخ الشراء، ويكون عليها قيمة هالسبيكة بهداك الوقت. وإذا بدك شيء ما عليه ضريبة أبدا، فهي الجوتون، هي القطع الذهبية المدورة. وهون ما بنقصد أبدا العملات، لأنه العملات عليها ضرائب، نقصد العملات اللي بتعملها الدول مثلا أو إلها قيمة اسمية، العملات الرسمية، يعني مثلا 5 دولار 5 يورو إلى آخره. هي العملات عليها ضرائب. أما القطع الجوتون اللي بتعملها الشركات فهي ما عليها ضرائب أبدا. في شرط صغير، انك تكون عم تبيع اقل من 5000 يورو شهريا. مثلا انت معك 20 قطعه سعر كل وحده 500 يورو، اذا بعت ال20 دفعه واحده فهون رح تدفع عليهم ضرائب عند البيع. اما اذا بعت كل شهر 10 فهون ما بتدفع اي ضريبه. فالخلاصه بنهايه الفيديو انه الذهب اللي معنا رح يخسر ولو ارتفع سعره بثلاث حالات. الاولى هي انه لو بعناه بفرنسا ودفعنا عليه الضريبه تبع 11 يورو ونص على كامل المبلغ، فهون اذا ما كان ربحان 12% فما فوق، انت
ما ربحت أي شيء وحتى تعتبر خسرت، فهيك لازم تحتفظ بفاتورة الشراء. الحالة الثانية لو كنت أنت مشتري ذهب الزينة ودفعت عليه ضريبة القيمة المضافة بالإضافة للصياغة اللي ما بتكون كمان قليلة، فهون نسبة إنك تربح بتكون كتير ضئيلة. والأخيرة هي لو اشتريته اليوم وبعته بكرة، فاللي لازم تعرفه إنه أنت مو بتدفع سعر الذهب فقط، ولكن بتدفع ربح ضئيل للشركة اللي عم تبيعك إياه، بتدفع كمان رسوم صياغته ورسوم تصنيعه، هي الرسوم كلها بتدفعها بالإضافة لسعر المعدن. لكن لما بدك تبيعه هن رح يدفعوا لك فقط سعر المعدن، لهيك لازم تحتفظ فيه أطول فترة ممكنة ليعوض هالإضافات. وأخيرا رح يربح الذهب أو ينجح ادخارك للمال لما تشتري ذهب استثمار بأقل عمولة إضافية ممكنة بدون ضرائب عند الشراء، وتبيعه كمان بدون أو بأقل ضرائب ممكنة، واكيد لما يرتفع سعره. ان شاء الله تكون المعلومات بهالفيديو مفيده. اذا عندكم لسه اسئله اكتبوا لي اياها بالتعليقات، وبشوفكم فيديوهات جايه. كنت معكم انا عمر كوكاش، سلام.